ولو تلاحظون الحين المناعة هو اللي يحدد الجرين من الريد ان انت محصن او انت غير محصن. صح. المحصن مسحة واحدة، هذا القادمون مسحة واحدة وحجر منزلي. الغير محصن يطلب منه دفع 2 PCR مسحتين. فاحتمال تكون عندها مشكلة في مناعة، يعني مو محدثة مناعة، فطلب منها مسحتين. ولما جات المطار قالوا لها انت مسحة واحدة، اخذت المسحة واحدة. بس انا احب يعني اطمن الناس، اي واحد يدفع فندق او يدفع قيمة مسحة PCR ما يستخدمها لأي سبب من الأسباب، مرجوع المبلغ كامل. لا بإمكانه أنه يدش على التويتر ويطالب، يسوي مطالبة وياخذ رقم ويرجع له المبلغ كامل. ليش يطالب؟ ليش ما أنتم تلقائي، يعني فكرة البرنامج والتطبيق على طول تلقائي أن هذا ما استخدمها ويرجع على طول؟ نعم، لأن لازم يثبت. يعني مثلا الحين المحصن برا، حاليا القرار يقول لك المحصن يروح منزلي، المحصن بتطعيمين. نعم. في واحد محصن برا لكن مو داش بمناعة، لأنه هو أخذ اللقاح برا الكويت، فيدفع الفندق ويدفع قيمة PCR، ولما يوصل للمطار لازم يقدم ما يثبت أنه محصن. وفي هناك دكاترة في مطار الكويت يطلعون على شهادة اللقاح مالته، وإذا اعتمدوا يقولوا له خلاص أنت تروح منزلي وتسوي مطالبة على البرنامج. المحصن بجرعتين من الكويت راح ورد مرة ثانية، بعد لازم PCR من الدولة لا، PCR وهو راد. طبعا كل واحد يقادم لدولة الكويت مطلوب منه PCR قبل لا يوصل، سواء محصن او غير محصن، تسوي PCR قبل لا توصل. ومطلوب المحصن انه يسوي PCR واحد داخل دولة الكويت. وانا اودي اوضح هالشغله لان مهمه وايد. نعم. انا محصن واسبوع منزلي، مطلوب مني ادفع قيمه PCR واحد. ليش؟ بامكاني انا خلال فتره الاسبوع اروح اسوي لي مسحه، اذا طلعت المسحه نيجاتيف يعني مو مصاب، خلاص على طول يطلع من الحجر المنزلي. وبامكاني يسويه نفس اليوم اللي هو واصل فيه. مجرد ما تسوي المسحه وتطلع ان انت مو مصاب، تقدر تطلع من الحجر المنزلي وتصير تعيش حياتك عادي. والPCR اسوي مطار الكويت ولا لازم من الدوله لا، هذا طبعا الدوله على الكل، جميع القادمين لازم يسوون مسحه، ما حد يصعد الطياره الا يكون نيجاتيف. يعني من البلد اللي انت موجود فيها ما راح تطلع الطياره. نعم. علشان تروح الكويت الا وانت معاك شهاده الPCR. نعم، سواء محصن او غير محصن. محصن او غير محصن مشاهدينا، لان التحصين او الجرعتين من اللقاح ترى ما يغني ان انت ممكن ايضا تصاب وتنقل العدوى. علشان كذي ضروري انك وانت راجع الكويت ايضا تسوي مسحه الPCR. نعم.